السلام عليكم الزول فلاوه، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم راح ندير معكم وصفه بالسلق. نحتاج للوصفه السلق اللي غسلته قطعته ودرت له شويه ملح وفورته، بطاطا قطعتها على هذا الشكل قطع صغيره، ثوم، طماطيش تاع الحب، طماطيش مصبره، بيض، زيت العاديه، زيت الزيتون، توابل عندي كمون، فلفل كحل، فلفل احمر حلو، راس الحانوت، ملح والثوم. نبداو على بركة الله. بسم الله. ندير شويه زيت العاديه، نزيد شويه زيت الزيتون. اللي ما يحبش زيت الزيتون ما يديرش، يدير برك العاديه. ندير الثوم، والسلق يحب كميه مليحه نتاع الثوم. ندير طماطيش مصبره، نقلي الثوم والطماطيش مصبره على نار هاديه باش ما تحرق لناش الثوم. درك نزيد الطماطيش المرحيه، نزيد الملح، كمون، فلفل كحل، فلفل احمر وراس الحانوت. بعد ما تقلات مليح الثوم والطماطيش نزيد شويه ماء، 4 كاس ماء، ما نزيدش بزاف. درك نزيد السلق، نغطيه ونخليه يتجمر شويه. درك نزيد البطاطا اللي كنت قليتها، نخلط البطاطا والسلق، درك نزيد البيض على السلق، نغطيه ونخليه يطيب. هذه هي الوصفه تاع نهار اليوم، وصفه بسيطه وسهله بصح بزاف بنينه. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم واشتراك في القناه مع تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.